Parce que c'est les joueurs qui ont de la qualité، هادو راهم في ال banc de touche. نشوفوهم. علاش؟ ثاني. قلت لك انا y a pas de cadres douane، cadres في البارسا، بار ريال وبايرن عندهم y a des joueurs cadres. صح، انا ماشي des cadres. وعليلو بن شيخ كيما انايا يحضر حار، وعليلو بن شيخ انت راجل وتقعد راجل. La solution du football algérien, ce n'est pas نلعب deux matchs amicaux et je reste toujours نجيب les joueurs من l'Europe. لا، bien sûr. يخلص. Bien sûr. La preuve، ما صبتش arrière droit في l'Europe يا اخي، ما صبتش arrière droit في زفار ما يلعبش، صح. وليت واسمو زيتي ومن بعدها سيد مفتاح. بالخير، سيد ما صبتش arrière droit في l'Europe. Il faut un changement radical de notre football championnat. Les joueurs اللي يلعبوا في l'Europe اي فايدة، هم يلعبوا، ils s'entraînent professionnels، اي فايدة، تخير الملاح. Mais il faut un changement radical de notre football championnat. Il faut نجوزو l'ère sérieux، خلاص هذاك اللعب تاع business وين business، il faut نحبسو لان بلاد ال football راك شفت الشعب. خلينا من les Europes، عندنا ولاد البلاد، قدموا لنا ولاد البلاد، قدموا لنا ولاد البلاد، يبانوا ولاد البلاد. والله كاين les pères de famille، انا عشت، انا عارف، انا عايش انا بالزنقه، انا مع الشعب. Père de famille كي تربح l'Algérie يجي حابط باطا حلوة والفاكهه والسينيز وقيلا هذاك واش عنده في الجيب. والعجوزه فرحانة والدراري فرحانين، mais كي تخسر غير هذيك العجوزة تخاف والوليد يخاف. علاه؟ حنا عندك ميني عندك au moins 20 millions de jeunes، 20 millions de jeunes، ما نجموش نخرجوا 10 مستوى فريق الوطني ونتكلموا حنا على ال professionnalisme ونبانوا بلي حنا رانا في كرة القدم. في 20 مليون شخص ما نخرجش انا زوج arrière droit، زوج arrière gauche، وبلاد ال football. C'est pas normal، c'est pas normal. راه مع منتخب وطني جزائري عنده مشكل في l'axe central وفي الوسط ماهوش يمشي. كي كان يقول بن شيخ قال لك l'axe central عيان ماهوش يمشي مليح والوسط ماهوش يمشي. قاش شنو؟ الدفاع هو اللي يعاون الوسط والوسط هو اللي يعاون الهجوم والهجوم هو اللي يماركي، هذه حاجة باينة هذه. بصح اسمح لي، كي كان يقول بن شيخ هذايا. اعطيو، كان عندنا les moyens pour faire une grande équipe nationale، mais avec des joueurs منا، بصح ماشي بهادو اللي يلعبوا الدور. Il faut se prépare dans 5 6 ans، 2022 2025 عندنا دراري يخرجوا. بصح دراري بهذا ال système اللي راهو في ال championnat تاع تشيبا وتبزنيس وكذا ما ننجموش. لاعب صغير ما نبلوكيو. Il faut que الامور تتغير، il faut une réforme totale. خلاص اللعب، كما يقولوا خلاص اللعب هنا يحبس اللعب. نبداو باش واحد. غدوه les meilleurs joueurs اللي راهم يلعبوا en Europe يجيو هنا. ندخل في الباب هذيك تاع اللي كانوا يديروا certains de la démagogie، حتى هذوك جزائريين. انا نقول لك لا، الجزائريين نخير les meilleurs جزائريين مع les meilleurs جزائريين منا. دخلوناش في ديماغوجي، هذوك كاع جزائريين، اللي عنده passeport خضر راهو جزائري. بصح جيب لي les meilleurs جزائري مليح و les meilleurs و les staff technique تاع يا سمير، انت راك تعرف البالون انت يا كيف les équipes nationales cadettes، juniors، on participe pas aux tournois en Europe. الناس راهي تروح، علاش واحد يروح منا يجيب الباك يروح يقرا en Europe؟ باش يزيد يتطور. Football c'est pareil، روح تلعب في la Hollande، في l'Italie وكذا، تزحمام تخسر 4 5، بصح تولي ما تخسرش، من بعد تولي تربح. حنا هذه اللي الناس c'est des calculs تاع l'intérêt، كل واحد مصلحته. هنا مصلحة الجزائر كاع رماوها بجهه. Les amateurs تاعنا يا جيب محلين و vive l'Algérie، واللي ما يلعبش l'Algérie خطينا. Suis triste pour ce peuple-là. علاش؟ Public مسكين يحب غير البالون، ما عندوش واش ياكل، كي يفرح ينسى الجوع. كأنه كلا. ينساه، comme partout les pays du monde اللي يحبوا الناس البالون. اليوم الشعب كاع راه يبكي، ها الشعب كاع راه يبكي. وين راهم هادو؟ وين راهم هادو اللاعبين؟ وين راهم؟ هذه بلاد الرجال، هذه بلاد الشهداء، هذه بلاد الزعامه وبلاد الرجال. ويعرفوا خالتي مريم تعرف البالون. ها اليوم راني نبكي، والله غير راني نبكي. على بالكم مرات c'est grave، c'est grave. على بالك ما تقدرش تقول عندنا فريق وطني. يا هادي نقولها لكم اليوم entre les joueurs et le نقول لك le public algérien، y a une grande distance رضوان، فرق كبير. Joueur الشعب، joueur ما يعرفش ال supporteur، ما يعرفش joueur. لازم يعرفوا، لازم يتلاقى به، لازم يحكي معاه شويه، لازم يشوفوا، لازم يعنقوا شويه، لازم هذا الشيء. احنا لازم Non. يشعر. Y a trop de protocole. لازم يشعر trop. به. انيستا بعثوا له منا انتوما من الهداف، راح ليه وهضر معاه، سواريز وهضر معاه. احنا باش تكلم لازم لك بزاف امور. داروا trop de barrières entre les joueurs et les publics. خلي شويه، même les joueurs ils ont besoin. حباك joueur ما يحبش كي supporter يهضر معاه، يقول له كذا، وتكري هذيك شوية محبه. Y a trop de distance بين الاخر والاخر. نلعبوا مع موريتانيا باش نطلعوا classement FIFA، وكي نفوزوا في classement FIFA نقولوا احنا احسن افريقيا، en fin de compte ماناش احسن افريقيا. عايشين ب le rêve. بنكذب. التليفون، اليوم رانا la meilleure، رانا 18. يا ودي راك في الريح، انت راك في التليفون بار. الصح ال terrain، جيب لي ال titre انايا.